السلام عليكم يا ليديز، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. توحشتكم. غبت عليكم غير 3 ايام برك، سي بون صاي توحشتكم وعرفت نحط لكم لي فيديو كل يوم. الوغ اليوم جيت وجبت لكم شباح السفره اللي هي زينه المائده وزينه مائده رمضان. جبتها لكم بواحد لا غوسيت كراف ناجحه، واي وحده فيكم راح تجربها بوغ لا بروميير فوا راح تنجح فيها مليار. انا نقول لكم على ضمانتي، ما نجحتش نقفل القناه تاعي من الاخر. والله باسكو راني ضامنه فيها انايا تما سبيسيالمون. والسر اللي راح نقوله لكم هو انه شتو هذا الشباح، ما شتوها خيت بالكم فيها تاع لوز؟ نو، هي ماشي لوز، هي كاوكاو. شوفوا، نتحداكم صح لا كان فاقوا باللي هذا الشباح راهي تاع الكاوكاو ما نزيدش نطيب قاع يتيك والله. شوفوا، عندي خالتي خت ماما عندها حاسه تذوق بزاف عاليه، وتما راجل خالتي عنده ماليه من قسنطينه تما. الوغ تما شباح الصفراء الاصليه تما من كما نقولوا حنا من البلاد تاعها. عطات لها ذاقتها، ما قالت لهاش باللي هذه كاوكاو، قاعده تقول لها اوه بنينه واللوز اللي خدمت به معلك وكلش. قلت لها ماما على بالك الشيء هذه ماشي لوز راهي كاوكاو. قلت لها على بالك لو كان ما قلت ليش، قلت لها والله لا نجيبها. يعني باش تحمروا وجوهكم جبت لكم هذا غسات. واش نحتاجو؟ عندي كيما شفتوا 3 كيلات تاع الكاوكاو يكون مرحي بودره، شريوه هكا بعد من اللي يبيعوا لوازم حلويات. عندي 4 صفار، وعندي بيضه، وعندي ملعقه صغيره تاع مزهر، وعندي نص كيلة تاع السكر. بديت نحل في هذاك الكاوكاو تاعي باسكو فيه شويه تاع البراكس. ضفت له السكر كريستاليزي نورمال وراني نمزج فيه. دوكا راح نضيف 3 صفار ونحاول نلم العجينه تاعي. كابابل تدي لكم 5 صفار الى 6 على حساب الكاوكاو اللي شريتوه المرحي. انا دات لي بيضه و4 صفار. على ما نديرو بيض البيضه باش يلم لنا العجينه ويخلي فيها ويضمن انه ما تتحللناش من بعد كي نقليوها ولا كي نديروها في السيرو تاعنا. ضفت على الاخر كيما شفتوا المزهر، هما القسنطينيه يديروها بالماء ورد. حنايا شويه ما نشتيوش ماء ورد ولا ما باليش، تبقى قضيه اذواق. كاين اللي يشتيوها، كاين اللي يشتيو ماء ورد عفوا. حنا في دارنا هنا ما يشتيوش الماء ورد، يموتوا على المزهر. الوغ درت المزهر كيما شفتوا. لهوثتها لهوثت لها ايامها بالبابي سيلافين ونخليها مده 2.5 ساعات. دوك ندير هنايا، نتوما ديروا في التليفون تاعكم خليوها مده 2.5 ساعات. الى عندكم الوقت اكثر زيدوا لها. شتو شباح كل ما ترابوزي كل ما تزيد تعاونكم في الخدمه وكل ما تزيد ما تتحللكمش من بعد في القليان. كي راجيو راح تقليوها. والله هي البنات غسات ناجحه مليار بالمية، مش حتى 100%. الوغ جبت لكم ثاني غسات، اني راني مقلشتكم. جبت لكم الوصفه تاع الاناناسه اللي نديروها في الطاجين. راح نسبق نخدم القطر. عندي 4 كاس تاع الماء، عندي 4 كاس تاع السكر، وعندي 4 كاس تاع المزهر. فوالا نسبق في كاسرونه باش نحط السكر، نزيد فوقو الماء ونزيد فوقو المزهر. هذا القطر اللي راح نلمو به هذيك الاناناس. دوك تشوفوا هذه الاناناس كيفاش نخدمها معكم. انا خليت لكم لا فوتو تاعها في نصف الفيديو. ونحطها يا البنات تغلي لي مده 15 دقيقه حتى تثقل لي. هنا ضفت نصف ملعقه صغيره تاع لافاني باش تنكه لي القطر تاعي ولا السيرو كما بغيتو تقولوا له. هنايا واش عندي 5 مغارف ونص تاع اللوز مرحي بودغ، وعندي ملعقه كبيره ونصف تاع سكر كلاصي. رحيتهم مع بعضهم فلاشواغ كما شفتوا. ودوك نطمهم بهذاك السيرو اللي كنت نحيته وخليته يبرد. بيان سور لازم يبرد خلاص. انا هنايا واش درت على بالكم؟ زلقت يدي في السيرو لحت بزاف وجرالي الخليط تاعي. اوغوزمون عندي تما اللوز بقالي.
عاود زدت شويه باش قدرت نطم به. نتوما عندكم تزلقيتكم بداو تضيفوا بالقطره برك باسكو ليه يتجمع كما نقولوا. شحال بنينه هاد الاناناسه، تهبل تهبل. شحال تشبح لكم طاجين تاعكم، الله يبارك. كون تكون عندكم عرضه ولا هكا مباليش انا مناسبه ولا هكا ولا اون فات سبيسيال، ديروها في الطاجين تاعكم راح تحمر لكم وجهكم. الوغ طميت العجينه تاعي. شوفوا راح نخرج منها زوج تاع الاناناس. راح نقسم الكميه. اذا كانت الكميه 100 غرام اقسموها 50 اذا كانت اكثر المهم اقسموها نصف نصف. فوالا انا كل وحده دات لي 90 غرام. دوكا يا البنات راح نبدا نشكل فيها على شكل انجاصه. شوفوا اذا قدرتوا تشكلوها على شكل اناناسه شكلوها، بصح هي نفس الشكل كي الاناناس كي الانجاصه، باسكو راح من بعد راح نعمروها بالنوازات دونك مش راح تبان. جوست برك هكا نوهيو لها نحطوا لها برك الشكل هذاك اللي يجي هكا اون توب من فوق كيما راني ندير هكا. اللي ما عارفين يخدموا لي فخوي 3D ما على بالي راح تجيهم سهله، مي اللي ماشي مارفين تبعوا معايا كيفاش نديرو. كيما شفتوا درتها دويره عادي، ابخي بديت نرقق من فوق ودوكا حطيتها فوق لو بلون دو طرافاي وراني نحاول نطلع تما الكميه اللي راهي مركزت لي لتحت، نحاول نطلعها الفوق ومن بعد نمسح باش نحي دوك لي مارك تاع الصباع باش تجيني حاجه مفينيه. راهي من اسهل ما يكون يا البنات. فوالا بهذه الطريقه شوفوا شحال سهله. راح نعمرها بلينوازات يكونوا محمصين ومقسومين في النصف. مع الاول ساعه راح ندير لها شويه بلا جولي باش يلصقوا لي هذوك المكسرات، ونبدا نعمر فيها بنوازات. ومن فوق هذاك اللي يكون في الاناناس من فوق هذاك الفاغ راح نديروه بالبيستاش. قالش ماما يا اختي هذوك ثم تحكي لي على كيفاش يبدعوا الناس، مهم يخرجوا الحوايج. كي خدمت لها الاناناس سبحان الله شحال عجبتها. ويعني كيما نقولوا احنا حاجه بالطبع. انا يا اختي نشتي نقوم ما نكذبش عليكم. فوالا شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. قلت لكم انا يا اختي نشتي نقوم ما نشتيش نسقد برك. انا ضيفي كي يجي نحبو يخرج راضي 100%. كيما شفتوا فرشت هذاك البابي تاع المائده، ماشي بابي بلاستيك تاع المائده، وطرحت فوقو العجينه تاعي. ودوكا راح نطبع بهذا الطابع هذا سبيسيال تاع شبح الصفراء. تلقاوه متوفر في مغارة علي بابا بالنسبه تبع البنات اللي يسكنوا هنا في باتنا، ولا سينو تلقاوه متوفر في اي بلاصه. ما على باليش اذا هذا تاع الحديد ولا تلقاو تاع البلاستيك. شوفوا كيفاش يخرج الحبات بزاف مفينين وما يلصقش. هذه هي الحاجه اللي عجبتني فيه. شوفوا الشكل هذا تاع الهلال. كاين هلال دمعه نجمه ورده وقلب. وقلب هذاك مني ليكم انتم قاعدش نحبكم. شوفوا تاع الدمعه وهذا تاع الورده وهذا تاع القلب. شوفوا شحال من حبه خرجت لي 43 حبه بالضبط تماما 43 حبه. الوغ الكاس هذاك تاع 220 ملي يخرج لكم 43 حبه. دركا عندي زوج بيضات نخلطهم تخي بيان بالفرشيطه حتى يخففوا يا البنات. فوالا بهذه الطريقه باش نغطسوا فيهم شباح تاعنا ونقليوها في الزيت. في هذه الاثناء نكونوا حاطين الزيت تاعنا تسخن لي على نار هاديه ماشي على نار قويه، ونديروا النار تكون في قدره تكون شويه ثقيله ونحطوها تسخن.
فوالا حطيت الحبه تاعي ونحاول نحي هذاك الزايد نهائيا، باسكو هذاك الزايد من بعد راح يغبني كي نكون نقي فيها بالبابي، باش كي نكون نحي في هذاك الزايد تاع البيض ما نلقاش بزاف. فوالا نحي الزايد بهذه الطريقه ونحطها فوق النار. دوك تشوفوا نحطتها في طنجره، في قدره بلوتو. فوالا شوفوا ما تحطوها على بعد تبدا تكشكش. شوفوا هذاك البيض كيفاش يبدا يتنفخ، هذاك ما تقلقوش رواحكم، من بعد راح نحيوه كامل بالبابي وتخرج لنا الحبه مفينيه. بون انا راح باش نتفاهموا انا راح نقليها دو فوا، انا توجور كل ما ندير شبح صفرا نقليها دو فوا. هذه هي. كاين اللي يقليها 3 على بالكم، كاين حتى اللي يقليها 6. انا يا خوتي ما نقدرش. نقليها دو فوا بزيد عليها ونزيد نحطها 15 مينوت في الطاجين، تزيد تدخلها التعسيله هذيك والبركه. انا كم ضريا نخدمها. هذا لاغوسيت مدتها مرت عم بابا الله يرحمها ويبس عليها، شحال نحب هذيك المراه، الله يبارك. مراه بالطبع والشان، شحال تفهم، شحال متربيه، شحال كيما يقول لك. العبد المليح ديما هو اللي يروح هو الاول. نجوزو لها الرحمه، ربي يرحمها ان شاء الله ويصبر ماليها. هي اللي مدت لاغوسيت هذه الماما، وماما مدت لي لاغوسيت هي قسنطينيه الاصل. عندها بزاف لي غوسيت شابين. هي اللي علمت ماما في لاباز تاع الماكله، علمتها شخشوخه الظفار، شخشوخه تريده، كلش علمتها فيه. عطات لها لاباز، وماما ثاني زادت تعلمتني انايا وعطاتني لاباز الحمد لله يا ربي. شوفوا هنايا كيما شفتوا نقيتها بالبابي، شوفوا كيفاش خرجت لي. راح نعاود نقليها بوغ لا دوزيام فوا ونجي ندير معكم لا ريسيت تاع الطاجين. فوالا دوكا في قدره نحكم ندير ملعقه كبيره تاع الزبده ولا تاع السمن كيما بغيتو. هذه لا ريسيت تاع الطاجين تاع الشباح برك يا البنات، انا مانيش حندير لي فخويساك العينه والزبيب وكلش، مش حنديرو، حندير غير طاجين شباح وراح نكونجليه ونخليه رمضان بيان سور. كما شفتوا درت ملعقه كبيره تاع الزبده خليتها تذوب لي. راح نضيف 2 كيسان تاع 220 مليلتر. كما شفتوا زرزقت الحاله الكويزينير هذه كامل رجعت بالماء. هذيك الملعقه تاع الزبده هي اللي راح تعطينا هذيك الكولور اللي تجيبهاش كلاغ، تجي شابه بزاف في الطاجين. وضفت كاس تاع السكر ثاني، الوزن تاعو 220 ملي، تما كيلة تاع السكر بكيلتين تاع الماء. نخلط تاني يذوب لي شويه سكر ونجي نضيف شريحه تاع القارص ووحده نجمه الارض وعود تاع قرفه. تشوفوا كي كان يغلي هذيك الريحه تطلع في الكوزينه واو. كما قال لي دخل خويا ربي يحفظه ان شاء الله، دخل خويا قال لي لي جيب شي هذا يبان رمضان. قلت له واوي جبت لكم ريحه رمضان انا اليوم. كما شفتوا خليته يغلي، هو كل ما يغلي كل ما يعقد السيرو تاعنا. كي نشوفوه قريب يطيب لي السيرو نبدا نضيف في الشباح تاعي. الشباح تاعي نضيفها مع الاخر كي يكون باقي لي للسيرو 15 دقيقه باش يطيب هكا، باش تدخل لها هذيك التعسيله وتزيد تكمل طيابها لداخل في الطاجين. فوالا هي لكم بعد ما قليتها بوغ لا دوزيام فوا. بالكم هذا وين فقت باللي الفيديو فيه 18 دقيقه وانا من قبل وانا نهضر كي الربعيت نحبس، ولا غير سمحولي وفرات والله. ان شاء الله برك تستفادوا. كما شفتوا لحتى شبح تاعي نغلق عليها ونخليها تكمل طيابها 15 مينوت ونحيها. تشوفوا هذاك السيرو كيفاش يجي عاقد الله يبارك، يجي يهبل. مع الاخر نضيف 2 ملعق كبار تاع المزهر باش ينكهولنا الطاجين تاعنا. يجي بزاف بنين كي تضيفوا له 2 ملعق كبار تاع المزهر. ونحيو الطاجين تاعنا. انا قدمته في طاجين تاع الفخار.
دوك نعدل لكم العقوديه تاع السيرو كيفاش تجي. شوفوا كنديرها بهذه الطريقه اول رمضان والله ما راح يخليو فيه قطره. هذا الطاجين خي توجور احنا العائلات الجزائريه كنحطوه فوق في المائده الرمضانيه، كنحطو طاجين هو اللي يقعد مسكين كلشي يتكل غير الطاجين. بصح شتو لو كنديروه بهذه الطريقه نضمن لكم باللي واحد ما يخلي قطره والله. شوفوا شحال جا عاقد، شوفوا لا كولور اللي قلت لكم عليها تجي بيج كلير، تجي هكا في الاصفر هكا. وريت لكم هنايا عن قرب تشوفوا. دوكا نبدا ندريسيه في الطبق تاعي ولا الطاجين. انا راح ندير هذوك غير هذوك الدمعات باسكو راح نشكلهم على شكل ورده. دوك تشوفوا نبدا نضيف السيرو هو الاول كما شفتوا. ما يجيش فيه بزاف سيرو، بخاسك يجي غير فيه اذا درتوه بلي فخبيساك ولا الشباح كما درت انايا، يجي فيه غير هذوك الاشياء اللي ضفتوهم، ما يجيش فيه سيرو بزاف. تما ما تخافوش اذا راح تبذروه ولا حاجه، نو بالعكس يتكل تلمو بنين. نبدا نعدل في الطبق تاعي كما قلت لكم، درت غير الدمعات. هنا الله يبارك كنت نحط فيه واحد الريحه ما شاء الله. هنا كما شفتوا دورت عليه اللوز مقشر ابيض، نزيد له بنه وراح نضيف له هذيك الاناناسه في النص. الاناناسه هذه نحيت لها هذوك البندق، حسيتها بلي شابه اكثر هكا. عبالكم هذاك البندق خلى البلاصه تاعو جاك شغل اناناس، خشتوا الاناناس فيه هذوك دوك الثقابي لا غير جا بزاف شباب. انا نحيتو ونديرو حاجه جديده ولما لا نخرجوا شويه عن المعتاد. درت له ختمته بشويه تاع لي فلور ويكون طاجين تاعنا واجد. وبيان سور اللمسه تاعي السحريه اللي هي لازم نمسح لو بلان دو طرافاي تاعي باش تقولوا الله يبارك عليها. الكوزينه تاعها راهي تبرق. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الطبق تاعي لنهار اليوم. ما تنسوناش بجام ما كلا ديروا لي جام، انا نشتري لي كومونتير، ديروا لي كومونتير ما عندكم تمسخر برك. المهم يا البنات اتهلاو في رواحكم، نلقاو ان شاء الله في وصفه جديده. مع السلامه وفي امان الله.